السلام عليكم الزيونات، الشحام الشحيمطات. ايوا خوتي، انا ما فهمتش اش واقع لي البارح. صورت واحد الفيديو، كنت برا تعشيت انا وصحاباتي، انا وجاراتي، قضينا شي غرض ودزنا تعشينا في واحد القنيه زوين وصورت لكم فيديو. الساعة يا خوتي ما فهمتش كيفاش تتمسح. عاوتاني درت طاجين ديال الكفتة على مزيناتو وطيبته وجيت وهزيتو، ما قدرتش ناكل وانا نعيط، ماشي عيط ما قدرتش ناكل ولا شي حاجه، المهم كنت معشيه، قلت صافي صحاباتي وحدين اخرين، عيطت لهم قلت لهم اجيو ديو الطاجين، داو الطاجين، ما صورتش لكم انا. ايوا صافي وبقيت جالسة. جيت دابا ملي بغيت نمونطي ما لقيت ما نمونطي. دابا اش درت؟ درت واحد الكفتة، داك الكفتة اللي بقات ليا على الطاجين انا نديرها بالبيض بهاد الطريقة واعرة، واحد المذاق رجعني واحد 15 عام. واحد الساندويتش كنت ناكلو في واحد السيد في مراكش، وي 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 وي. المهم هذا غادي نقيله وصافي ديال الكفتة بشوية البصله حريف، وهذا راه ما بيناش فيها البصله حيت غير شي شوية، ولا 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 كي جات ما نعاود لكم شو البيض ولا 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 شكا راسو. ولكن داك الطاجين اللي درت وكلاو البنات بصحتهم براحتهم، ما فهمتش. ايوا المهم قبيتي باش نبان باش نطلع لكم وصافي. درت حجه وزيارة، قلت ما نخليكمش بلاش. يلا شحال نطيب، صحة وراحة، وتنحماق عليكم وشكرا لكم، الله يحفظكم.